غالي الابو يقتل رحيل يا ابوي ولرحيل غالي الابو يقتل رحيل ولو غاب الابو لو غاب ما يحصل ويلي مثيل يجرح القلب ويلي يا ابوي انا ظليت من بعدك عليل يا ابوي يلا ايدك وصوتك انا ظليت من بعدك هلا ياك عليل هالبيت ونقوم نعز ونلطم على مولاك نبي الرحمن ابويا ودعني ابويا وراح مني يترايب القبور يا ابوي ويلي ودعني ابويا وراح ويلي مني يا ابوي ويلي ترايب القبر اخفاه عني يا ابوي زينب لما ردت الى قبر الحسين ايام 40 مو بعيد قبل اسبوع يا زينب تقول كل وحده قعدت على قبر اللي تريده هاي الفاقده ابوها وهاي الفاقده اخوها يقول قامني ونن وقامني نوحن العلويات تقول انظرت زينب الى طفله قاعده منفرده لوحدها يقول بنيه قاعده لوحدها راحت لها زينب والهي يا حميده بنت مسلم يا الله قالت لبنيتي ليش قاعده لوحدك هنا تعاي هنا مع بنات عمامك وعزي اسمع جاوبت عمتها زينب تقول لها عمه انا ما عند ابوي قل سكت يا ابوي الله انا ما عندي اويل انا ما عند ابو هو يقول لي سكتي انا ولا عندي اخوي نشف دمعتي يا ابن امي اعيد بخدمتك تدلل يما انا عمي على الراحه وعيوني يا ابوي نقول لابوي انا ما عندي ابو خلي يعذرني الفاقد ابوي انا ما عندي ابو ويقول لي سكتي ولا عندي اخوي نشف دمعتي يا ابوي ولا عندي اخوي نشف